شكلي أنيق مو هيك؟ رح يشغلني المدير؟ والله ما بعرف شو بدي أقول لك، بس حتى المدير ما كان هيك أنيق بيوم عرسه. إذا ما قبل يشغلك على الأغلب السبب لأنك أنيق ومرتب. بالله جد؟ شو بدي ساوي لك؟ خرب شعراتي؟ أنا رح خربهم. هلأ شلون؟ هلأ صار شكلك بشع كتير، أكيد رح يقبل يشغلك. عن جد؟ ممتاز، يلا نفوت. إيه، إذا سألك إنه عندك تجربة بتقله إيه. اصحك تخبص وتقول ما عندك خبرة أبداً بغسيل الصحون. طول بالك علي يا عمر، أنا ماني غبي لهالدرجة، دبر حالي. إيه طيب هلأ منشوف. يلا امشوا. بدك تشتغل بجلي الصحون؟ إيه، حتى إذا ما عندك مشكلة بلش اليوم. يا ترى أنت اشتغلت بهالشغلة من قبل؟ اشتغلت؟ إيه اشتغلت كتير، اشتغلت وعندي خبرة منيحة بهالشغلة، يعني بجلي منيح وبنشفهم كتير منيح، بخليهم يلمعوا. وانتو بتكفلوه لرفيقكم؟ رح ينجح؟ ايه طبعا رح ينجح، اساسا مننادي له دروك جلة الصحون، ما هيك؟ وقد ما كانت الصحون وسخة بخليها تلمع كتير، ما بيتحمل الوساخة ابدا، واذا ما عجبه شغلهم بيجليهم مرة تانية. ايه كتير منيح، بس يكون بعلمك إذا ما عندك خبرة وكسرت كتير صحون أنا بخصمهم من إجرتك. تمام، لا تشغل بالك أبدا. فيك تبلش، تفضلوا. شكرا كتير لك حضرة المدير.